سويلة في بابور، دوق البنا يا خويا، باجي خلوينا fort، الحوت معاه الكمية، merlusse طيب ب four، crevettes dorade مشوية، بين الموجات يدور راه قايم بالبحرية. اخطف في العفسات، جيب ستيلو شي ورقات، كتب la recette الباجي قولها بشوية، يختمها بالنغمات مع الجيتارة كي ولات، حتى الكناريبات يستنى في التوشية. قسويلة في بابور، دوق البنا يا خويا، باجي خلوينا fort، الحوت مع الكمية، merlusse طيب ب four، crevettes dorade مشوية، بين الموجات يدور راه قايم بالبحرية. السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بنا عندكم، مرحبا بكم معنا قسويله في بابور كالعادة 2016 غير الحوت. ان شاء الله برك هذا ال plat يعجبكم. عندنا حاجة خفيفة وصغيره ومتحوفه، راكم تشوفوا فيه الروجي، ريحوا معنا ما تزابيوش. نبداو ب les ingrédients تاعنا. عندنا الملح، فلفل الكحل، عندنا الروجي، وعندنا كيما نقولوا القارص، وعندنا الزيت، وعندنا الفارينة. نبداو بالزيت باش نخلوها شوية كيما نقولوا ندفيوها. voilà درنا لهم شوية ملح، شوية فلفل كحل. le زيت راهي معنا تسخن هنايا. voilà voilà الزيت تاعنا راهي خلاص، راهي normalement راهي دافية. المروجي تاعنا voilà نقلبو الروجي تاعنا. Voilà، ال روجي تاعنا راهو طاب، نحيوه. خوتي كيما وعدناكم رانا voilà ال rouget تاعنا راه ليك واجد، ريحوا معنا دوك نعاودوا ان شاء الله نعطيكم حاجة واحدة اخرى. قسويله في بابور 2016 باجي البحري، كلش واجد خوتي، البابور يمشي دوكا دوكا سخانه باك جهة لازي راهي marche على تماتيك، ريحوا معنا برك. Bon هاوليك ال rouget تاعنا راه ليك واجد، دوك نعطيكم bon hors-d'œuvre riche. Les ingrédients تاعنا عندنا la mayonnaise، haricots verts مغلية، عندنا القارص، واش عندنا ال fenouil مغلي، عندنا وسط ال betterave، عندنا les radis، l'anchois، tomate و la salade وكاين معدنوس persil. Voilà دوك نبداو بال rouget. هذا بسباس اللي حكينا عليه، هاو مغلي. Voilà bien garni. انا نحب نديكوري على كل حال. Voilà mayonnaise. Les radis. Voilà. Anchois. هذه l'anchois تاعنا هذه نديروها فوق طوماطيش. خوتي l'hors-d'œuvre تاعنا راه واجد، voilà ال rougi تاعنا واجد، ريحوا معنا débarrassiو الطابله هذه ونعاودو نوري لكم ان شاء الله. قسويله في بابور، رانا معكم وراكم معنا، الحمد لله ال rougi تاعنا واجد، l'hors-d'œuvre تاعنا راه واجد. ما نقول لكم غير صحة عليكم، وحنا رانا داخل الباخرة، رانا naviguer rouler troller. نقول لكم صحة عليكم، درت لكم رفده خفيفة، ونتلاقاو ان شاء الله في حصة واحدة اخرى ان شاء الله. عليك بالهنا والضمان والضمان، ما زيدتش نديرك في بالي في بالي، ما بقيتش ندير فيك الامان، يلي ظنيتك غزال علي عاد نفسي في د الزمان، وعظمت بالله العالي ما توجدي حتى إنسان شبه لي ويكون بحالي، لو تقطعي بحور ويدان والله ما بقاتش تزيدي تشوفي خيالي خيالي خيالي. سلام. يختمها بالنغمات مع القيطارة كي ولاد، حتى الكناري بات يستنى في التوشية. قسويلة في بابور دوق البنا يا خويا، باجي خلوينا فور الحوت مع الكمية، مرنوس طيب بفور crevettes dorade مشوية، بين الموجات يدور راه قايم بالبحرية.